ما في حصانه ولا في ضمان، كانوا كلنا مستهدفين. اذا انت بتشتغل ما دام في مجال الطب يعني مستهدف. واللي اصعب من إشي انك تدفن زمايلك بايدك وبعد دقائق ترجع تكمل عمل. في ساعة واحدة، في دقيقة واحدة، انقلب النظام الصحي بشكل كامل. استقبال مئات الآلاف من المرضى يومياً وعلى مدار الساعة. أطفال، نساء، حوامل، كبار السن، بيوت تهد على رؤوس ساكنيها. زملاء في العمل تستقبلهم في الصباح، في المساء تستقبلهم مصابين. كنت موجود في قسم العمليات وكان في إصابات في الاستقبال. اضطرينا بعض الطواقم إنه ينزل على الاستقبال لأنه كان في كتير عدد حالات في الاستقبال ومحتاجين طواقم تحت. نزلنا على الاستقبال وبدينا شغل مع الحالات تحت. فجأة هناك صوت انفجار كبير في المستشفى. للأسف الشديد كان الاستهداف مباشرة لقسم المبيت وقسم العمليات. المبيت التابع لأطباء بلا حدود اللي كان كل اللي موجودين فيه مصابين. 3 من زملائنا الأطباء استشهدوا في الضربة هاي. عدد من المصابين، مرافق مريض ومريض استشهد. الإشي أجا فجأة. واللي أصعب من إشي إنك تدفن زمايلك بإيدك وبعد دقائق ترجع تكمل عمل، لأنه ما فيش كان بأي قرار تاني، أي خيارات أخرى. الإصابات متواصلة للحظة هاي. المنظر مش حيروح من عينينا. زمايلي لو موجودين معايا قبل ثواني شهداء تحت الأرض. يعني كلمة خوف، يمكن شاب يقول عيب يقول خوف، بس هو خوف مستمر لحظة بلحظتها، لأنه الاستهدافات ما وقفتش على المستشفى. هذا المبنى كليته كان مصابين وجرحى وشهداء وكان مليان ناس. كنا في القسم هذا نشتغل. كانت الإصابات في الشوارع مرمية، الجرحى، أهل الناس، وملانة هذه المنطقة، ما فيش وسع فيها بالمرة. يعني أنا يعني أمانة يعني إنه أنا لما كنت شغال ميكانيكي وسائق بنفس الوقت، يعني حتى كنت أنا لما أخذ الفريق كان معانا الزملاء الممرضين اللي معايا كانوا يخلوني أشتغل معهم ممرض، أحضر لهم اليوت والشاش والأمور زي هذا. حتى أنا كنت مش فاهمهم بالأدوات الطبية، فكنت شغال أنا ميكانيكي، كنت سائق، كنت حارس بنص الليل، كنت برضو أشتغل مساعد ممرض. حتى لما انقطع البنزين والسولار صرنا نتغلب، يعني صرنا نلاقي الله يعزكم، يعني الواحد يلاقي حمار، توك توك، أي شغلة. السلام عليكم. لعدة أسابيع بدون مياه، بدون أكل، بدون شرب، لا للطواقم الموجودة ولا للمرضى الموجودين. كانت المستشفى، يعني أنا أذكر الرقم حتى الآن لأني أنا كنت الإداريين في المستشفى، حوالي 250 شخص في المستشفى، من ممرضين لأطباء لمرضى لمرافقين. لما صار استهداف لخزانات المية انقطع المية عن المستشفى كلها لأنه فيش. انت مش عارف اشي عن الناس اللي برا، مش عارف ايش بصير برا، مش عارف عن عائلتك ولا اشي. هل هم بيضلوا موجودين عايشين ميتين، ضلوا في الشمال، راحوا على الجنوب، اطفالك، زوجتك.
أحد من الزمايل يعني هو طالع من قسم لقسم قناص استهدفه واستشهد. في يوم اجى الجيش على المستشفى وطلب من كل الطاقم يطلع برا المستشفى، اخذونا وكبلوا ايدينا وعينينا ليوم كامل وتحقيق. كانت ايامها الدنيا شتاء وبرد والارض مبلوله وكلها قزاز وانت حافي وسقعان، ياخذك على أرض فاضية، وطبعا ياخذ للتحقيق واحد ورا الثاني. الأسئلة اللي توجهت إنه حسسك إنك أكبر غلط إنك ما رحتش على الجنوب. هو أول سؤال، أنت ليش ما طلعتش على الجنوب؟ إحنا طلبناك وتخلوا على الجنوب. يعني حسسك بجرم إنك أنت ضليت تخدم المرضى، حسسك بجرم إنك أنت بتشتغل في المجال الصحي. ما لهاش علاقة، إنه هم عارفين إنه أنت جوا المستشفى ومحاصر وعارفين عنك كل شيء، بس خلص يعني بده يحسسوك بالخوف. في فترة الحصار كنا تقريبا احنا ما يقارب 10 عيال في قلب اللي هو العيادة. كانت الحياة صعبة جدا، لا وجود بالنسبة لا طحين ولا أكل ولا شرب. ضلينا ما يقارب زي 10-15 يوم في قلب المبنى. يعني حتى يعني خبطوا المبنى اللي قبالنا واللي ورا واللي جنبنا واللي حوالينا، يعني كل المناطق هذه كلها خبطوها، واحنا بنفس الوقت جوا موجودين خايفين. طب بدنا نطلع، مش عارفين المؤسسة تطلعنا، وقصة حصانة ومش حصانة هذا ما في حصانة ولا في ضمان. كانوا كلنا مستهدفين. اذا انت بتشتغل ما دام في مجال الطب يعني مستهدف. هي البداية إنه إحنا ساعة ما صار الاستهدافات وكده كان علاء مداوم بالشفا في غرفة العمليات، وكان تم استهدافنا إحنا في حي النصر. فمن ليلتها ابن علاء الصبحيات وصلنا تقريبا الساعة، طبعا تحت الطخ والقصف شو إحنا نجري بالشارع، فاستقبلونا الحمد لله. فبيوم قالوا لنا إنه بده لازم نطلع على الجنوب، لازم نطلع على الجنوب. فحضرنا أغراضنا وكده. يومين الثالث الساعة 7 الصبح قالوا لنا يلا جهزوا حالكم، قالت صار في تنسيق لازم تطلع. هو محاصرين احنا، ورحنا على منطقة اللي هي الحاجز تبع نت سليم. بعد 4 العصر سحبنا حالنا، قالوا ما في تنسيق إلكم، ارجعوا مطرحكم. واحنا مروحين صار الاستهداف علينا من الكواد والقناصة اللي على العمارات كلها، وكانت الدبابات يعني. صاروا يطخوا علينا، فتم استشهاده يعني على طول. طخوه، اجت براسه من وراء الرصاص. طبعا احنا هربنا على العيادة، خشينا في العيادة، فراحوا ولعوا الجبات كلها وولعوا عليه، ولع علينا صاروا علينا بقول لك القذائف طبعا على الفريق كله. فتم حاولت الأطباء انها يعني استطاع انها يعني تتعالج، او انه طبعا ما كان فيه الحمد لله رب العالمين، وتم استشهاده يعني ما يعني على طول، يعني ما اخذش وقت الحمد لله. وتم طبعا خلينا لانه صارت الدنيا المغرب ما قدرنا، طبعا الطياره ضلت تطخ علينا، المبنى كان مكشوف، ضلت ترصد علينا والطخ، ما قدرنا يعني نعمل اي شيء او نطلع ندف من برا او كده. واحنا في اثناء ما احنا كمان بندفن فيه، الجيش الإسرائيلي برضه صار يخبط علينا ويضرب علينا بالنار وبالطيارات، يستهدف انه على اساس انه اكثر عدد. مش مجرد اقول لك دكتور، انه كانت الشفاء بايد رب العالمين، بايده هو. استهداف مستشفى العودة واستشهاد الأطباء داخل المستشفى أعطى علامة إنه وجودك حتى جوا المستشفى أنت مش أمان، وهذا بيؤدي للخوف.
أعطى عدم أمان لعائلات الأطباء والطاقم الصحي الموجود في المستشفى، إنه حتى وأنت موجود في الصحة في المستشفى أنت مش في أمان. للأسف إنه لليوم في طواقم إنه اعتقلوهم ولليوم ما طلعوش، في طلعوا لما طلعوا خرفونا عن أهوال اللي صارت معهم جوا في السجون. نخاف مع بعض، ندير بالنا على بعض، لأنه تحصرنا مع بعض، قعدنا فترة طويلة أكثر ما قعدناها مع أهالينا في الوقت الصعب هذا، فإحنا نخسره فجأة هيك، فكانت إشي صعب كتير كتير. لليوم الصورة تاعت الأطباء في وجهي يعني لا بتغيب، وخصوصا قساوة طريقة استشهادهم، قساوة المنظر تاعهم بعد ما استشهدوا.